قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. رمضان كريم خالتو. علينا وعليكم ان شاء الله. اول شيء شكرا انك استقبلتينا عندك. اهلا وسهلا حبيبتي، وشكرا لهالضحكه الحلوة. الله يخلي لي اياكم يا رب، يعطيكم العافية. الله يعافيكي. كيف رمضان معك؟ الحمد لله. شو فطرتوا امبارح؟ شكرا امبارح ملوخية وبازاليا. صحة وعافيه على قلبك. كيف ملاقيه الوضع؟ كيف ملاقيه؟ الحمد لله، اللي بيرضى بيعيش بنتي، الحمد لله. والله حالتنا صعبة بس الحمد لله. شو الوضع؟ احكي لي. والله الوضع أنا أرملة وما ما لي مساعدات غير الله، أولادي بيعطوني خرجية على الله، الحمد لله. عم تقولي لي عندك ابن مفقود؟ اي والله، اي والله صار له 14 سنة. كيف انفقد؟ وين؟ والله ما بعرف، طلع على شغله ما رجع. اي والله. وسألتوا بالأفراد؟ سألنا وكل شيء ما رجع. الحمد لله رب العالمين، الحالة صعبة بس بدبرها الله. مريضة وابني مفقود وحالتي صعبة، بيعين الله. والله في عالم يعني بتحنن علينا، أهل الخير. الله يجزيهم الخير. آمين يا رب. الحمد لله رب العالمين. الله يتلطف فينا يا رب. الخلية خربت خالته يعني بالنهاية. الحمد لله. عملية شو عاملة؟ مي بيضة. عاملة مي بيضة. صار لك وقت ولا من جديد؟ لا صار لي شي 4-5 أشهر. سلامتك. الله يسلمك يا رب. الله يرضى عليك. دائمة؟ اي والله دواء الضغط، دواء الأعصاب كمان، الحمد لله رب العالمين. كيف عم تدبري حالك؟ بيعين الله، ما أقول لك أهل الخير ما بخلوا. عم تقولي لي عندك بالبيت أنتم كم حدا؟ 5. قالت لك 5، 5 بيدبرها الله. بنتك يعني؟ ايه بنتي وولادها. شو بدنا نساوي؟ الحمد لله رب العالمين. ما عندكم معين؟ الله معيننا، لا أولادي بيعطوني خرجية قليل بس، كمان معي لي. كمان وضعهم صعب. كمان وضعهم صعب، شو بدنا نساوي؟ الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. انتم هون بس هي الغرفة؟ أنا بس هي الغرفة، أنا وأولادي وجوزي 5 أشخاص. وحماتك وبنتك؟ حماتي وبنتها بيتها، وبتنزل لعنا هي وياهم. طب شو بتتمني؟ شو أكثر شيء حابة؟ بتمنى يرجع ابني وما بدي شيء من هالدنيا، بتمنى أشوفه قبل ما أموت. بحرق قلبي عليه. عين الله. إن شاء الله بيرجع وبتفتح عيونك بشوفته. الحمد لله رب العالمين، هيك الله كاتب لي. عنده أولاد متجوز؟ عنده بنتين بس أخذتهم أمهم وراحت، ما عاد شفتهم. ما عاد شفتي الأولاد؟ لا والله، خسرت ابني وبناته. والله قلبي محروق. طب ما تواصلتوا، ما عرفتوا وينها، ما عرفتوا؟ جبناها طلقت حالها وراحت. طيب بس البنات بناتكم، يعني ما تواصلتوا معها، مع حدا، مع أهلها، إنه تقدروا تشوفوا البنات، تقدروا تشوفوا؟ كل فترة بتبعتهم شوي حرام، كل فترة بتبعتهم بشوفهم وبيروحوا لعند أمهم. أنا ما لي قدرتهم، كأن صبايا ما لي قدرتهم. مريضة شوفت عينك. الحمد لله رب العالمين. أولاد بنتك كم واحد؟ 3، صبيين وبنت. كمان أنت عم تربيهم أنت وبنتك؟ شو بدي ساوي؟ الحمد لله رب العالمين. أبوهم متوفي كذا؟ لا والله بدشرهم ورايح. ما بيسأل عنهم؟ ما بيسأل، لا لا لا، ولا أي شيء، ولا أي شيء. طلع بيتعاطى. الحمد لله. طيب إذا سألتك سؤال هلا. تفضلي. نحن بأنه شهر؟ رمضان. جاوبتينا دغري أنت. الله يرضى عليك يا رب. ما مجال. أنت شو اسمك؟ منى. خدي مشان تشتري أوالي، الله يخلي لي إياكم، الله يرزقكم يا رب. كم حدا أنتم بالبيت؟ نحن 5، أنا وبنتي. هلا قالت لي 7. لا 5، أنا وبنتي و3، 5. طيب أنت الله يرضى عليك يا رب. الله يسلمك يا رب. وحضرتك شو بتتمني، شو بتطلبي؟ بتمنى الله يفرج على كل متضايق يا رب، وهيك ويحسن وضع هالبلد ويحسن وضعنا يا رب. بتمنى أنه يترأفوا بحالة الفقير، يعني من كل العالم، والله يفرجها يا رب. آمين. كنتي عم بتقولي لها هلا وقت سالتها نحن بشهر شو؟ عم قلتي لها لا ميلادي، ميلادي نحن بشهر شو؟ بآذار. لا لساتها مش شباط. لا بآذار. لا شو شباط؟ ما شايفه البرد؟ 4 4 آذار اليوم. متأكدة؟ الشهر الثالث. طبعا ما بعرف. خلص يعني هن ما عم يعطوني مجال. تفضلي. يعني هو ما في شيء من واجبكم والله العظيم، وقد ما عملنا نحن مقصرين. الله يرضى عليكم. وقلنا تعال عندك اكيد ان شاء الله بنرجع وبنشوفكم وبنكون حدكم ان شاء الله. ان شاء الله، الله يرضى عليك يا رب. ما بايدنا غير ندعي لك، الله يسلمك. امين يا رب، امين امين. الحمد لله رب العالمين.